الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين. التحية لقائد ثورة التغيير السيد محمد حمدان دقلو، تحية لقائد ثاني، التحية لأشاويسنا في كل المحاور، رفقاء ورفيقات الدرب في ثورة 15 أبريل، علكم طيبين واثنين بس يا نصر يا شهادة. الأشاوس الأعزاء، الرسالة دي ليكم انتوا، إن شاء الله تجدكم بخير وعافية. طبعا الفلول في الأيام الأخيرة شفناهم فرحانين بانتصاراتهم المزيفة وتلفيقهم للتهم وفبركاتهم. فهم بيدعوا إنه إحنا انسحبنا، قواتنا انسحبت من كل المناطق في الخرطوم، وده ما صحيح. طبعا أشاوسنا الأعزاء، أبقوا أقوياء كما عهدناكم، أبقوا صامتين. السيد الغايد قال الآن بيبان الذهب الحقيقي وإنتوا الذهب الحقيقي، وفعلا الغربال الآن صفى ناس كتير. بالمناسبة في ناس وقعت الحرب زي ما قلنا لكم، كر وفر، وإنتوا رجال الحرب وأسودة. إحنا عندنا أتم الثقة فيكم، ولو فضل بوت من واحد منكم إحنا قاعدين جنبه وحارسيننا. أشاوس اليومين دي الفلول شغالين فتن قبلية في مجتمعاتنا، ولكن هيئات إحنا صاحيين، وزمن الطلس والسواقة بالخلا وزمن إحنا بنتداوس بيناتنا انتهى. إحنا الآن كلنا جنود خلف الغايد محمد حمدان دقلو. أهالي المسيرية ما تنطلي عليكم الحيلة، الفلول بيجيبوها، وللأسف الشديد عندنا أولادنا من مكوناتنا نحن فلنقايات مشاركين في الحاجات دي، أكسروا لهم الديش في يدهم.